السلام عليكم. المهم نكملو الريسك فينانسي. Deuxième cas, pardon. Lorsque l'effet de levier est neutre, le taux de rentabilité économique est égal au taux d'intérêt. Le taux de rentabilité économique est de 16%, ainsi que le taux d'intérêt est sur l'intérêt sur endettement. قال لك الفينانسمون à 10% à 100% pardon ديال الشيفر d'affaires. اش كيكون عندنا فينانسمون à 100%. هنايا عندنا كما قلنا 20,000 نفس القضيه كنضربها في 16 تعطينا 3200. الريزولت لانتيغي ما يكونش عندنا حيت لانتيغي عنده علاقه شارج لانتيغي عنده علاقه بالكريدي، يعني لي زانتيري الفوائد ديال البنكه وداكشي. ريزولت افون ابون دونك 3200 نفس الشيء عطيتنا هنا. بالنسبه للفينانسمون كابيتال يعني نص تاع لونديتمون عطينا 3200، 10000 نضربها في 16% عطينا 1600، افون امبوست 1600 بلا بوان نقسم منو اللي هي 70%. تاتا فينانسمون بار كابيتال بروبر انديتمون 15000 في 16 78. المهم هنايا نفس الحساب رحنا ديجا درنا في لي طابلو الاخرين. قالك كنشوفو حنا غير هنايا لا ديفيرونس. شنو قالك lorsque le taux de rentabilité économique est égal au coût de l'endettement, l'effet de levier se trouve inhibé et neutre. En conséquent, la politique de financement est sans aucun effet. يعني هنايا فاش كيكون عندنا بلي لا رونتابيليتي ايكونوميك كتساوي égal au coût de l'endettement، يعني l'effet de levier هنا كيكون neutre. صافي. المهم هنا حيت قلنا لو طو د l'effet de levier على حسب ما شفنا في البيلات هو فاش كيبان لنا الكابيتال بروب. هاد الرونتابيليتي فينانسي هنا ناقص هاد الرونتابيليتي فينانسي هنا عندنا نول. علاش؟ حيت هنا قالك راه لو طو دانتيغي راه نفسو ديال قالك لا رونتابيليتي ايكونوميك 16%، ainsi que le taux d'intérêt. يعني هنا لو طو دانتيغي و الرونتابيليتي ايكونوميك متساويين، يعني حتى l'effet de levier ما كيكون نوتر، ما عندوش حتى امباكت. في التروازيام كا l'effet de levier joue défavorablement. عندنا في البروميير كا joue favorablement، هنا neutre وهنايا défavorablement. Le taux de rentabilité économique est inférieur au taux d'intérêt. هنا فاش كيكون عندنا لو طو في الاول كاين عندنا supérieur au taux d'intérêt، هنايا عندنا كاين قبلات neutre égal le taux d'intérêt وهنايا inférieur au taux d'intérêt. يعني هنا راه نفس الشيء كنديروه 10% في الرونتابيليتي ولا الريزولتا ايكونوميك avant impôt résultat net هادشي على 7%. كان عندنا فينانسمون بار كابيتال بروبر، هنايا لو طو دانتيغي 13% يعني فين مكتوبه. المهم ريزولتا افون امبو تعطينا 1700 اللي هي هادي ناقص لي شارج تعطينا 700، هاد لي شارج كنضربوهم في 70% تعطينا 490، و 490 كنقسموها غير على الكابيتال بروب كتعطينا 4.9. عاوتاني كاين هنايا الريزولتا هي هاد 20,000 كنضربوها في 10% كتعطينا 2000، 15,000 اللي هي لونديتمون 15,000 كنضربوها في 13% حيت هادي لي شارج غير على لونديتمون شحال كريدينا تعطينا 1950. ريزولتا افون امبو هي 2000 ناقص 1950، وهاد الريزولتا افون الريزولتا نيت كنضربوها كنقصو منها يعني 30% ديال لامبو، يعني ديريكت كنضربوها في 70% كتعطينا 35 كنقسموها على الكابيتال بروب كتعطينا 0.7. Il apparaît clairement que le recours à l'endettement réduit la rentabilité financière du capital propre. Oui, l'endettement est important. Puis la rentabilité il paraît يعني الكونكلوزيون هادشي كامل il paraît clairement que le recours à l'endettement réduit la rentabilité financière du capital propre. Plus l'endettement est important, plus la rentabilité financière est dégradée. Le tableau ci-dessus montre que la rentabilité financière a dangereusement chuté en passant successivement de 7 pour 1 à 4,9 pour le 2 et 0,7. Le taux d'intérêt appliqué à l'endettement étant supérieur à la rentabilité économique. L'effet de levier joue défavorablement sur la rentabilité financière des capitaux propres. يعني هنايا درنا دوكا عندنا لو كا اللي كيخدم هاد ليفي دو لوفي ديفافورابلومون باش كيكون عندنا لو طو ديال الرونتابيليتي ايكونوميك
فاش كتكون اقل من لو طو دانتيغي. هاد لو طو دانتيغي قلنا هو ديال البنكه اللي كنخلصوا به البنكه، يعني الا كان الريزلتا الرونتابيليتي ايكونوميك، هاد الريزلتا ايكونوميك هاد البورسونتاج ديالها قل من لانتيغي، اشنو كيصرى؟ كنلقاو بان لي في لوفي غادي كينقص، كيجيو ديفافورابلومون في لوكا اللي كيكون الرونتابيليتي ايكونوميك قل بلا طو دانتيغي. فاش كيكون عندنا لو طو دانتيغي بحال ريزلتا ايكونوميك، يعني ما كيكون عندنا حتى امباكت للرونتابيليتي فينونسي، سواء خدينا بالكريدي او لا ما خديناش بالكريدي. يعني هنا كنقصدوا بالكريدي، فاش كناخذوا بالكريدي شحال ما خدينا بالكريدي كتر شحال ما كتنقص لا رونتابيليتي فينونسي الا كان الريزلتا ايكونوميك قل بالطو دانتيغي. هنا الا كانوا نوتر يعني بحال يعني سواء خدينا بالكريدي ولا ما خديناش، خدينا بزاف ولا خدينا غير شويه، كيبقى هو الا كان لو طو ديال الرونتابيليتي ولا الريزلتا ايكونوميك بحال الشارج دانتيغي. troisième كا هو فاش كتكون عندنا اولا اللي هو حنا درناه بروميير كا، هي فاش كتكون عندنا لي في لوفي رجو فافورابلومون، فوقاش كنربحو فيه في لي في لوفي ولا كيكون عندنا واحد الربح. قالك لو طو دو رونتابيليتي هي اي سوبيريور او طو دانتيغي او كو دو نوتمون، يعني فاش كيكون عندنا واحد طو دو رونتابيليتي ايكونوميك كتر كتر بالشارج دانتيغي. كيكون عندنا شارج دانتيغي كنشوفوا هنايا انه الرونتابيليتي فينونسي غاديه وكتزاد، يعني واخا كيتزاد عندنا لونديتمون حنا الكريدي كنزيدوه، ولكن واخا مع ذلك حنا كنربحو. واخا كنكريديو كثر اذا كنربحو كثر، شحال ما كريدينا قل شحال ما كنربحو قل. هادشي فاش كيكون عندنا ان الريزلت ديكسبلوطاسيون كثر بالشارج دانتيغي. صافي المهم هنا سالينا هنايا، غادي نشوفوا باقي واحد السيونس شوفوا شنو فيها. المهم هاد لاسيونس هادي قالك لي في دو لوفي فينونسي، المهم نقدمو دابا يمكن. المهم لي في دو لوفي فينونسي كابيتال كتعني كديت دي اكتيف فينونسي اكتيف ايكونوميك، هي الكابيتال زي اكتيف ايكونوميك كابيتال زائد لي ديت اكتيف ايكونوميك كا زائد دي مرة مدينة. تو دو رونتابيليتي ايكونوميك هاديك تي او تي اف، تو دو رونتابيليتي فينونسي، تو دانتيغي، ميز اون ايفيدون دو لوفي دو لوفي فينونسي ريزلتا ايكونوميك لياس تا. يعني عندنا هاد الريزلتانات شنو هي؟ عندنا هاد بحال قلتي معادلة، المعادلة اللي عندنا هادي غير فرقوهم. Donc la rentabilité financière est dit. À partir de cette formalisation, l'équation du calcul de rentabilité financière, on voit clairement que la rentabilité économique détermine en premier lieu en rentabilité. يعني هنايا بدك ناخدو هذا في التالي، عندنا هاد لو طو دو رونتابيليتي فينانسي تي اف نورمالمون، عندنا دي تي اف صغيرة. المهم دابا نشوفو ديال من هذا واش تي اف دي طو دو فينانسمون ولا شي حاجة رونتابيليتي فينانسي ولا شي حاجة أخرى. On détermine au lieu de rentabilité financière des capitaux propres. Vient ensuite le niveau d'endettement DLAK. باش كنعرفوا لو نيفو d'endettement كنديرو هما لي ديت هي دي على الكابيتال باش نعرفوا le niveau d'endettement. Situation possible en cas d'endettement. Si l'endettement ou bien si l'entreprise n'est pas endettée, on a TF égale TE. يعني le TF قلنا هي لو طو دو رونتابيليتي فينانسي ديال لو طو دو رونتابيليتي ايكونوميك الا ما كانتش كريديا. قالك سي لونتربريز اي انديتي، هذا لي ديت كتكون كبر من الصفر، دونك لو طو دو فينانسمون بيان سميتها طو دو رونتابيليتي فينانسي تساوي الطو دو رونتابيليتي ايكونوميك زائد لي ديت على الكابيتال عامل لو طو دو فينانسمون ايكونوميك بين طو رونتابيليتي ايكونوميك ناقص الاو. المهم هادو كامل هادشي كامل هاد لي فورميل هذا غادي نمشيو ديريكت نشوفو الحساب، حيت هنا الحساب غيبان لينا. المهم دابا غادي نمشيو نشوفو شنو عندنا في on va communiquer les données suivantes relatives à un produit X. Calculer le point mort pour ce produit. Le point mort pour ce produit شنو قلنا؟ le point mort هو le seuil de rentabilité.
حسبنا هو لو شيفر دافير. سي دو رونتابيليتي هو لو كو فيكس على تو دو مارش سور كو فاريابل. لو كو فيكس على لو تو دو مارش سور كو فاريابل. عندنا لو كو فيكس شحال؟ الكو فيكس هو هاد 200 مليون على على شحال؟ على لو كو دو مارش سور كو فاريابل. هو المارش سور كو فاريابل هي الكو، لا مارش سور كو فاريابل هي الشيفر دافير ناقص لو كو فاريابل على الشيفر دافير. هو اللي كورسبوندون سي دو رونتابيليتي هما هادي 2000 على 5 صافي. على 5 نورمالمون هاد 5 مقسومة عاد على الشيفر دافير على 20. نقدر نكتبها لكم. عندنا هاد سي دو رونتابيليتي هما لو كو فيكس. شحال عندنا في لو كو فيكس؟ لو كو فيكس هي 2 المليون مقسومة على لو تو دو مارش سور كو فاريابل. لو تو دو مارش سور كو فاريابل هو الشيفر دافير اللي هو 20. راه واخا يكون اونيتير ماشي مشكل، حيت انا بحال كتحسبي بلاخر، واخا يكون اونيتير ولا كيتحسب بحال بورسون. المهم واخا يكون اونيتير ولا جلوبال راه كيف كيف باش منلوجش. المهم هنايا ناقص الكو فاريابل قلنا هي 15 مقسومة على الشيفر دافير اللي هو 20. وهادي غادي نحسبوها نشوفو شحال كتساوي لنا لو رونتابيليتي. المهم عطانا هي 400 اونيتي.